ازاي تجيب مؤثرات صوتية للفيديو بتاعك؟ اول حاجة هتعمل سيرش عن ساوند افكتس على جوجل بالشكل ده كده. هتلاقي عندك اكتر من موقع. ايه هي المواقع المفضلة بالنسبة لي؟ اول حاجة عندي بيكس باي. ممكن ان انت تكتب بيكس باي على طول، هتنزل تسمع الساوند افكت اللي يعجبك مثلا فلو عجبك ده هتحمله من هنا داونلود، يبدأ ينزل عندك عادي جدا. تمام، وتحطه في الفيديو عادي. طيب ده موقع مجاني. في بقى الموقع اللي بعده برضو مجاني اللي هو ميكس كيت. ممكن ان انت برضو تكتب اسمه، هتبدأ ان انت برضو تسمع الساوند افكتس براحتك. فلنفترض مثلا ان عجبك الساوند ده هتنزله، هينزل عندك عادي جدا. تالت موقع هتلاقيه هو انفاتو. موقع انفاتو هتلاقيه بفلوس، يعني مثلا انت لو جيت تسمع اي اوديو من دول هيقول مثلا كلمة، فالكلمة دي انت تضطر تقطعها. ف... فطبعا هو بفلوس، هتضطر تشترك فيه يعني. مثلا بيبقى فيه كلمة كده في الاخر. تمام. عرفت تقطعها وتنزله. اعتقد برضو هيقولك لازم ان انت تسبسكرايب، فطبعا هو بفلوس، فلو حابب تشترك فيه ممكن تشترك، لكن لو مش حابب تشترك فالخيارين اللي فاتوا هما افضل حاجة. وده كان تك سريع في رمضان مع دينا رأفت.